وعلى آله وأصحابه أجمعين. أسأل الله سبحانه أن يجزيكم خيرا لصبركم وانتظاركم قرابة 40 دقيقة من التأخر، وقد كان معلنا أن تبدأ في 7. المفروض نحن في لندن الآن بيج بان لكن قدر الله ما شاء فعل. وعلى كل حال فنحن ما دمنا في مسجد في بيت من بيوت الله جالسين ننتظر الخير، فنسأل الله تعالى أن يكون لنا من الأجر من هذا الخير كما لو كنا فيه بالفعل، لأنكم ما أجلسكم ها هنا وصبركم على هذا الانتظار فيها يعني إلا الرغبة في سماع الذكر وسماع الخير. فنسأل ربنا سبحانه أن يكتب لكم هذا الأجر. واعلموا أننا تأخرنا عنكم لا استخفافا بموعدنا معكم، ولكن تجري الرياح بما لا تشتهي السفن. ثم الموضوع الذي سمعتم في كلمة عن موسى عليه السلام ورحلته مع العبد الصالح الخضر لأجل طلب العلم. وطبعا أنتم تعلمون أن هذه القصة ذكرها ربنا سبحانه في كتابه: وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا، إلى آخر الآيات المعروفات. وطبعا أنتم تعلمون أن هذه الرحلة كان لها سبب، عندما يقول ربنا سبحانه: إذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا، يعني لا أنتهي حتى أبلغ هذا المكان الذي هو مجمع البحرين، أو أمضي حقبا أو أسير أزمانا إلى أن أبلغه. هذا كان له سبب، وهذا السبب مذكور في الحديث الذي رواه البخاري وغيره. ولهذا أنا طلبت من أخيكم أن يقرأ هذا الحديث الذي نعلق عليه، لأنه يعيننا في فهم تلك الآيات، لأنه ذكر فيه شيء طوي في القرآن. تفضل يا سيدي. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على وبارك على رسول الله. وقبل أن نبدأ أنا أعلم أن ليس كل من اجتمع هنا هو طالب علم. كثير من الناس يعني من المسلمين الذين لهم أشغالهم ليسوا طلبة علم ولا متفرغين لطلب العلم، هم لهم أشغالهم. ومع أن الموضوع في مرتبط بطلب العلم فرض هؤلاء، لكن إن شاء الله لن نعدم فائدة. ثم الأهم من هذا كله أن الملائكة تذكر الجميع، هذا الملائكة تحف الجميع، وما ربنا سبحانه يذكرهم جميعا عنده، فلا يستثني طلبة العلم هؤلاء الذين يذكرون. بل أنتم تعلمون الحديث المشهور الذي يخبر فيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ربنا سبحانه له ملائكة يلتمسون حلقة الذكر فإذا وجدوا حلقة ذكر قالوا هلموا إلى حاجتكم، فحفوا بالمجلس إلى أن يبلغوا السماء الدنيا فيسألهم ربهم سبحانه وهو أعلم بهم، يعني ما يقول عبادي، فقولوا الملائكة يسبحونك ويمجدونك إلى آخره. فيقول الرب سبحانه له لملائكته هل رأوني؟ فتقول الملائكة لا ربي ما رأوك. فيقول الله عز وجل لهم وكيف لو رأوني؟ فتقول الملائكة يكونون أكثر تمجيدا لك وتعظيما وتسبيحا. فيقول فماذا يسألون؟ فتقول الملائكة يسألون جنتك. فيقول ربنا سبحانه لهم هل رأوها؟ فتقول الملائكة لا يا ربي وعزتك ما رأوها. فيقول الرب سبحانه لهم كيف لو رأوها؟
فتقول الملائكة يكون أشد طلبا لها وأعظم رغبة فيها، فيقول سبحانه لهم ومما يستعيذون، فتقول الملائكة يستعيذون من النار، فيقول الرب سبحانه وهل رأوها، فيقولون لا وعزتك ما رأوها، فيقول سبحانه وكيف لو رأوها، فيقولون لو رأوها لكانوا أشد فرارا منها، فيقول الرب سبحانه اشهدوا أني قد غفرت لهم، فيقول ملك من الملائكة أي رب إن فيهم فلانا ليس منهم، هذا ما جاء معهم لتمجيدك ولا لتسبيحك ولا لتعظيمك، لم يجئ لهذا، جاء لأنه عند واحد من أولئك القوم حاجة فهو جاء لحاجته، إن فيهم فلان ليس منهم. فتتجلى ساعة رحمة الرحيم، رحمتي وسعت كل شيء، تسع هذا الشيء الذي ليس منهم، فيقول سبحانه هم القوم لا يشقى بهم جلسهم، من جالسهم لا يكون شقيا أبدا، هذه رحمة الرحيم سبحانه. فأنا أقول وإن وجد منا من ليس بطالب علم ولا هذا، ولكن إن شاء الله هم القوم لا يشقى بهم جلسهم، نحن في بيوت الله نتلو كلام ربنا ونتدارس حديث نبيه صلى الله عليه وسلم، وهذا اصطفاء. انظروا يا أيها الناس، اعلموا أن هذا الذي الآن جئتم له، ما منكم إنسان إلا وهو يعلم أناسي علموا بهذا الدرس ولم يأتوا ولم يرفعوا به رأسا ولم يلقوا إليه بالا. ما الفرق بينك وبينه؟ إذا لم يكن في معصية فهو على الأقل في نوم، النوم ليس بمعصية ولا لا، ولكن ما أنت فيه خير مما هو فيه. لماذا أنت ها هنا وهو بقي في البيت نائما؟ يقول حتى نشوفه مثلا، سوف أرى هذه المحاضرة في اليوتيوب. ما الفرق لماذا أنت ها هنا وهو هناك؟ هذا من فضل الله عليك. أراد ربك أن تمشي خطوات إلى بيته وتنتظر في هذا الوقت وتسمع المجلس وتؤلمك ركبك ويؤلمك ظهرك ويعرق بدنك، وكل ذلك يكون في صحيفتك. الحمد لله، نسأل الله المزيد من فضله. تفضل يا سيدي. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه: باب ما يستحب للعالم إذا سئل أي الناس أعلم فيكل العلم إلى الله. هذا الحديث أخرجه البخاري في مواضع من الصحيح، وإحنا اخترنا هذا المكان من كتاب العلم للمناسبة. تفضل يا سيدي. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو. طبعا لو توقفنا في التعليق على رواة الترجمة سينتهي الدرس ونحن نعلق على الرواة ولن نذكر شيئا، فلذلك أنتم لا تتوقعوا أن يكون التعليق على هذا الحديث كما اعتدتم أن تروا في التعليق على أحاديث الموطأ، الظرف لا يناسب، وإذا استقررنا في لندن يمكن إن شاء الله. إن شاء الله لا نزوركم ونأتيكم، ولكن استقرار في البلد إن شاء الله. تفضل يا سيدي. قال حدثنا عمرو قال أخبرني سعيد بن جبير قال قلت لابن عباس إن نوفل البكالي يزعم أن موسى ليس بموسى بني إسرائيل إنما هو موسى آخر. طيب، سعيد بن جبير هذا من سادات التابعين ومن تلاميذ ابن عباس، سمع رجلا من الوعاظ في المدينة اسمه نوف البكالي، كان يقص على الناس وذكر قصة موسى مع الخضر، وقال لمن كان عنده إن موسى هذا الذي له قصة مع الخضر ليس هو موسى نبي الله الذي يذكر في القرآن. فاستغرب سعيد بن جبير وأراد أن يرجع إلى ابن عباس ليسأله عن هذا. نعم. وهذه تعطينا شيئا. أنتم ترون أن سعيد بن جبير لم يسارع بالإنكار على نوف البكالي فيقول له لا وكيف وأنت تقول هذا، ثم بعد ذلك يرجع إلى ابن عباس يسأله. هذا يصنعه الناس، كثير من الناس يسمع ما يستغربه، أول مرة يسمع هذا الشيء فينكر، ثم بعد إنكاره يذهب ليسأل.
تفضل يا سيدي. فقال: كذب عدو الله. حدثنا أبي بن كعب عن النبي صلى الله عليه وسلم. طيب، هو ابن عباس غضب، قال كذب عدو الله، هو يريد أخطأ. العرب تطلق كذب تريد أخطأ، بجامع أن الخطأ أو الكذب كلاهما مخالفة للواقع. لكن أنا أنصحكم أن لا تقولوا عن أحد أخطأ كذب، لأنه قد لا يفهم لغة العرب. وقال عدو الله، كذب عدو الله، هو نوف البكالي ليس عدوا لله، وإنما هذا كلام أخرجه الغضب من ابن عباس، لأنه يرى أن نوفا يخالف ما عرفه ابن عباس عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإلا فهو ليس بعدو لله. نعم. قال: حدثنا أبي بن كعب عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: قام موسى النبي خطيبا في بني إسرائيل. طيب، هذا الآن فيه بيان أن موسى عليه السلام الذي كان مع الخضر هو موسى بني إسرائيل. قال: قام موسى النبي. أيوة، قام موسى النبي خطيبا في بني إسرائيل، فسئل أي الناس أعلم؟ فقال: أنا أعلم. هو في رواية أن موسى عليه السلام، وهي رواية أيضا في الصحيح يرحمك الله، أن موسى عليه السلام لما قام في الناس خطيبا تأثروا جدا بوعظه وخطبته تلك، فلما رأهم قد تأثروا وظهر ذلك فيهم قطع خطبته، قطع وعظه. فحينئذ جاءه هذا السائل ليسأله من أعلم الناس. يقول له هذا لأن ما ذكره موسى عليه السلام من الوعظ أثر فيه، فهو يسأله: هل من الناس من هو أعلم منك؟ لأن إذا كان أعلم منك سيقول شيئا أكثر تأثيرا منك. الشاهد عندنا ما هو أن موسى عليه السلام قطع كلامه عندما تأثر الناس. هذه سنة كل واعظ، كل متكلم ينبغي أن يكف حديثه عن الناس عندما يرى أثر كلامه فيهم، لا يزيد في الكلام ويطيل فيه حتى يزول ذلك الأثر الذي رآه، حتى ينقلب من ذلك التأثير إلى الإملال. والعلماء عندنا يقولون هذا اعتبارا بما صنعه موسى عليه السلام لما رأى وعظه أثر في الناس. هذا الذي تريده، ينبغي أن تكف ولا تكثر على الناس إلى أن يملوا. وهكذا كان يصنع رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهكذا كان يصنع أصحابه من بعده. روى البخاري عن شقيق أبي سلمة عن شقيق أبي وائل أنه قال لعبد الله بن مسعود: يا أبا عبد الرحمن، إنا نحب حديثك ونشتهيه. كان ابن مسعود يعظهم كل يوم مرة، كل أسبوع مرة، يوم الخميس. لا، عبد الله بن مسعود له مجلس مع أصحابه تلاميذه يعظهم يوم الخميس، فقالوا له: إنا نحب حديثك ونشتهيه، ولو وددنا أنك حدثتنا كل يوم لن نحب حديثك. فقال لهم: ما يمنعني من ذلك إلا كراهية أن أملكم، كراهية أن أوقعكم في الملل. وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتخولنا بالموعظة في الأيام خشية السآمة علينا. لماذا يصنع ابن مسعود ذلك؟ لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصنع ذلك مع الصحابة. أنا أسألكم، هل تتصورون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يعظ الصحابة تسأم؟ مستحيل هذا. يعني ما يمكن أن يدخل الأذن صوت أعذب ولا كلام أرق وأنفذ من كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا لا؟ فهل يمل سامع من سماعه صلى الله عليه وسلم؟ مستحيل هذا. فلماذا يصنع النبي صلى الله عليه وسلم هذا ما يذكره ابن مسعود؟ يقول خشية السآمة، يعني هذه خشية مأمونة، لا يمكنه صلى الله عليه وسلم أن يملهم، لأنهم لا يملونه، لكنه تأديب لمن يأتي بعده صلى الله عليه وسلم. إن كان هو صلى الله عليه وسلم ولا يعظ الناس كل يوم، فأولى من بعده. الصحابة لا يفعلون، أولى من بعده. ولذلك يروي
البيهقي في المدخل عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه كان يقول حدثوا الناس ما أقبلت عليكم قلوبهم، فإذا انصرفت قلوبهم فدعوهم. فقالوا له يا أبا عبد الرحمن وما علامة ذلك؟ كيف نعرف أن قلوبهم مقبلة علينا أو أنها انصرفت عنا؟ كيف نعرف؟ فقال ابن مسعود إذا رأيتهم يحدقون إليك بأبصارهم فإن قلوبهم مقبلة إليك، فإن رأيتهم يتكئ بعضهم على بعض ويتثاءبون فاعلم أن قلوبهم قد انصرفت عنك. ولهذا أيضا يروي ابن أبي شيبة في مصنفه عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه كان يقول لا تبغضوا الله إلى عباده، لا تبغضوا الله إلى عباده، يصير العباد يبغضون الله بسببكم. قالوا كيف هذا؟ كيف؟ قال رضي الله عنه يقوم أحدكم إماما فيطول على الناس حتى يبغض إليهم ما هم فيه، ويقعد أحدكم قاصا فيطول على الناس حتى يبغض إليهم ما هم فيه. الاعتدال. ولذلك تفهمون أيضا عندما يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث المتفق عليه، الحديث الذي رواه مسلم، طول خطبة الرجل قصر خطبة الرجل وطول صلاته مائنة من فقهه، فأطيلوا الصلاة واقصروا الخطبة. تجد العكس ولا لا؟ هذه عظيم من العظائم. وإذا رأيتم هذه علامة على أن من قام خطيبا ليس بفقيه، لأن علامة فقهه طول صلاته وقصر خطبته، هذه علامة فقهه. قصر خطبة الرجل وطول صلاته مئنة من فقهه، فإذا كان العكس فهو مئنة من عدم فقهه. ومع الأسف هذا كثير. يجلس فيعجبه حديث نفسه والناس لم تأتي إليه، وهذا يكون يجي قبل صلاة العشاء مثلا أو قبل صلاة التراويح، ويجي والناس جاءت للتراويح وهو يغتنم كثرة الناس لأجل التراويح لا له، فيجلس يحدثهم فيقول أحدهم يعني لعلهم يغمزون إليه ويعني يسعلون ويعطسون، وهو كأنك تنفخ في رمادي لا حياة لمن تنادي. فإذا قام إليه الناس وقالوا يا فلان أطلت علينا يوبخهم، أنتم عند كرة القدم تبقون بالساعات، وأنتم عند كذا تبقون بالساعات، وفي الذكر وفي الخير وفي المسجد تسأمون. ماذا تفعل أنت؟ تستدل على عدم فقهك. النبي صلى الله عليه وسلم أخبرنا أن قصر الخطبة وطول الصلاة علامة على الفقه، فالعكس علامة على أنك لست بفقيه. أردت أن تطيل لا تحبس الناس، اجلس في وقت هم أمراء أنفسهم، إن أرادوا المكوث مكثوا وإن أرادوا الانصراف انصرفوا، أما لا تحبسهم بالصلاة. انتظر حتى تصلي التراويح وحينئذ يجلس وابقى إلى الصبح إن شئت، لأن حينئذ لا تحبس أحدا. من اشتهى حديثك جلس إليك، ومن أبغضه انصرف، ولست تحبس عباد الله. أما أن يأتي الناس يكون واحد يصلي بالناس التراويح صوته جميل قراءته جميلة تقبل الناس إليه زرافة وحدانا، يجي هذا يدخل مع بسم الله الرحمن الرحيم، دخلت انت، مشكلة هذه مشكلة. نعم. فسئل أي الناس أعلم فقال أنا أعلم. أيوة. فعتب الله عليه إذ لم يرد العلم إليه. فسئل لما
تأثر الناس بتلك الخطبة، بتلك العظة من موسى عليه السلام. جاءه، انصرف هو فتبعه أحد بني إسرائيل قال له: أي الناس أعلم؟ فقال: أنا. فعتب الله عليه إذ لم يرد العلم إليه. كان ينبغي أن يقول: الله أعلم، أي الناس أعلم. لكن موسى عليه السلام نبي، يعني لا يتصور أن يوجد أحد في زمنه أعلم منه، ولا لا؟ هو ليس يأتيه العلم باكتساب، هو يأتيه بوحي. ولكن مع ذلك كان ينبغي أن يرد العلم إلى الله. وهذه أيضا يستفاد منها أنه لا ينبغي لأحد أي كان إذا سئل أي الناس أعلم أن يقول: أنا، وإن كان يغلب على ظنه غلبة راجحة أنه هو، ومع ذلك لا ينبغي له أن يقول أنا. موسى عليه السلام نبي الله، ومع ذلك عتب الله عليه، وكان ما ستسمعون. لكن أحيانا قد يكون الرجل عالما بين ناس لا يعلمون أنه عالم، وهم محتاجون إلى معرفة أنه عالم ليسألوه، وهم لا علم لهم بأنه عالم. فلا بأس حينئذ أن يخبر بأنه عالم بكذا كذا كذا، لا على جهة الفخر لكن على جهة التعريف. وهذا شيء خطير، لأن الفخر والتعريف الفرق بينهما في القلب. قد يقول: أنا أريد التعريف، أنا أعرف، أنا أعلم الناس، وهو يتوقد فخرا في فهذا خطر، لأنه من مداخل إبليس. ولكن إذا كان يعني عالما كما ذكرت لكم، عالما، فإنه في بعض البلاد الإسلامية كان طلبة العلم في القرى وفي المدارس لهم علامة، من رأوهم يعرف أنهم طلبة علم، بل ويعرفون أي العلوم يتقنون. كان في بلد من بلدان إفريقيا، أنا نسيت الآن أي البلاد، السنغال أو مالي، أو في زمن مضى كان طلبة العلم في ذلك البلد طبعا هم يعتمون، يجعلون العمامة، لكن يلفونها لفا بحيث من لقي طالبا من الناس عرف هذا أين وصل في مستوى العلوم. كيف هذا؟ لأنهم عندهم تدرج في العلوم التي تدرس. فطبعا أول شيء يبدأ به هو كتاب الله، لا يقدم شيء على كتاب الله. وإذا حفظ كتاب الله فهذا ليس الآن بدأ يحفظ كتاب الله. بعد كتاب الله كانوا يدرسون النحو، فإذا درس النحو ولبس العمامة لفها لفة واحدة، لفة واحدة، فمن رآه من العوام عرف أن هذا درس النحو. إذا كان عنده سؤال في النحو يسأله، ما عنده سؤال في الفقه لا يسأله. بعد النحو يدرس الفقه، يلف لفة أخرى، وهلم جرا كلما والناس عرفت هذا الشيء، لفة لفتان ثلاثة تعرفنا. فإذا درس التفسير، وهو آخر العلوم التي تدرس لأنه في دراسته يحتاج إلى العلوم كلها، جعل ذؤابة العمامة تحت لحيته، فمن مر به من العوام عرف أن هذا يمكن أن تسأله عما تريد، فإنه قد درس العلوم كلها. فمن الطرائف التي تذكر أن طالبا من هؤلاء درس في هذه المدارس حتى انتهى، ثم ذهب واشتغل في في تجارة أو في شيء، ولم يدرس ولم يذاكر ولم يراجع، فذهب كل شيء كان درسه ذهب في نسيه، ولكن ما زال يلف. فقالوا لقيه مرة واحد فرآه عرف في أي شيء، فسأله سؤالا قال والله معه، فنزل إلى العلم قبله وسأله والله معه، فسأله لم يجد يحسن شيئا، فقال طيب هذه العمامة على أي شيء تلفها؟ قال على البركة. هذه قصة صحيحة، هذه ليست نكتة. تفضل يا سيدي.
قال فعتب الله عليه إذ لم يرد العلم إليه فأوحى الله إليه أن عبدا من عبادي بمجمع البحرين هو أعلم منك. وهذا الذي قلت لكم إن الناس يعني يجوز لمن كان مجهولا بين الناس وهو عالم وعنده شيء ينفع به الناس أنه يجوز له أن يخبر بذلك على وجه التعريف. هذا كان يصنعه من تقدمنا. سعيد بن المسيب رحمة الله عليه كان يقول سلوني فقد تركت حتى كدت أن أنسى. قال يا رب وكيف به؟ لا أعيد. فأوحى الله إليه أن عبدا من عبادي بمجمع البحرين هو أعلم منك. أنت تقول أنت؟ لا، إن عبدا من عبادي بمجمع البحرين. مجمع البحرين هو المكان الذي يلتقي فيه البحران. أي بحرين؟ الله أعلم، ولا يضيرنا هذا أن نتبع هل هو البحر الأبيض المتوسط والمحيط الأطلسي، هل هو البحر الأحمر والمحيط ما قال يا رب وكيف به؟ هو الآن يريد أن يصل إليه. وكيف به؟ زيد. فقيل له احمل حوتا في مكتل. احمل حوتا في مكتل. الآن يريد موسى الوصول إلى هذا الذي هو أعلم منه. فكيف الوصول إليه؟ أخبره ربنا، يقول له احمل حوتا في مكتل. مكتل قفة. زيد. فإذا فقدته فهو ثم. فإذا ضاع منك ذلك الحوت الذي حملته في تلك القفة وجدت ذلك العبد الذي هو أعلم منك. لهذا قال ربنا حاكيا عن موسى عليه السلام وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين. لماذا أبلغ مجمع البحرين؟ لأن هذا هو الموضع الذي أخبرني الرب فيه أني أجد فيه العبد الصالح. وأنتم ترون قال أو أمضي حقبا، يعني حقبا جمع حقبة زمانا. فانطلقا فرحل موسى إلى الخضر إلى مجمع البحرين ليستزيد من العلم. موسى عليه السلام هو نبي هذا فوق العالم ونبي، ومع ذلك لم يقنع بما عنده من العلم لما أخبره ربنا سبحانه أن عبدا من عباده عنده من العلم ما ليس عند موسى. ولذلك كانوا يقولون إن الشيطان يأتي طالب العلم فيقول له ما تصنع بهذا كله، هذا تحفظ هذا وتحفظ هذا وتدرس هذا الشيء وتدرس هذا الشيء. أنا سمعت من يوبخ بعض طلبة علم القراءات يقول له ماذا تصنع بهذا كله؟ تقرأ برواية ورش ثم رواية قالون ثم تجمع نافعا ثم تقرأ بالبزي ثم بقنبول ثم قنبول راوي ليس قنبلة ثم السوسي ثم بعمر الدوري. رواية واحدة تكفي وينبغي أن تنتقي لما ينفع الناس. هذا إبليس، هذا إبليس. كانوا يقولون يأتي الشيطان إلى الإنسان فيقول له ما تصنع بهذا كله؟ ولو كان أحد تاركا الاستكثار من العلم لكان موسى، وقد قال هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا، وطلب الاستزادة. وأنتم ترون ربنا سبحانه يقول لنبيه صلى الله عليه وسلم وقل رب زدني علما. لا تكتفي، هذا باب لا يحصل فيه كتير. يقول صلى الله عليه وسلم منهومان لا يشبعان، طالب دنيا، طالب مال، طالب هذا الحطام، وطالب العلم دائما يريد الزيادة. والنبي صلى الله عليه وسلم ما زال في زيادة في علمه إلى أن أخذه ربه إليه، إلى أن توفاه ربه. وقد كان من دعائه صلى الله عليه وسلم كما روى الترمذي اللهم علمني ما ينفعني وانفعني بما علمتني وزدني علما، لأن ربنا قال وقل رب زدني علما. فهذا موسى عليه السلام. ويرحل هذا مجمع البحرين يعني درب طويل ويحتاج فيه إلى من يعينه ويخدمه وهو فتاه، ليست رحلة قصيرة. فكانوا يعني وأنتم سترون أن رحلة سيركب فيها البر والبحر ويقع له فيها فيتحمل فيها الشدائد والصعاب
مع أنه في غنية عن ذلك، هو نبي، ولكن مع ذلك يفعل طلبا للعلم، طلبا للعلم. هكذا كان الناس، هكذا كانوا. عندما تقرؤون في البخاري قوله في إحدى التراجم: ورحل جابر بن عبد الله إلى عبد الله بن أنيس مسيرة شهر في طلب حديث واحد. هذا الذي علقه البخاري في الصحيح وصله في الأدب في غير الصحيح، ووصله أيضا أحمد وغيره، أن جابر بن عبد الله بلغه حديث عن عبد الله بن أنيس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الناس يحشر الناس حفاة عراة غرلا أو بهما يوم القيامة. وعبد الله بن أنيس بالشام، فاتخذ راحلة ورحل إلى عبد الله بن أنيس من الحجاز إلى الشام، وهذه رحلة على ناقة يقطع فيها مفاوز، كم ليلة سيقضيها في الصحراء، ينام فيها ويطبخ أكله، أو يعني هذه لأجل حديث واحد. لما أتى الشام جاء إلى دار عبد الله بن أنيس فطرق الباب، فخرجت الجارية فقال لها: قولي لسيدك جابر بالباب. ذاك لا يتصور أنه جابر بن عبد الله، هذا في مكة وبعيد. فقال جابر بن عبد الله، قال: قل هل جابر بن عبد الله؟ فقال جابر: نعم. قال جابر في الحديث: فخرج عبد الله بن أنيس يطأ في ثوبه، يعني خرج مسرعا لتلقي جابر بن عبد الله، لا يصلح ثوبه، يطأ فيه لكثرة مسارعته وشدة مسارعته إلى تلقيه، فاعتنقه. فقال له جابر، يقول عبد الله بن أنيس: حديث بلغني عن أنك سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. حديث واحد يمشي إليه مسيرة شهر. أنا ما أدري هل تستوعبون هذا. إذا حج أحدكم يستعظم ليلة يبيتها في مزدلفة وحده في الخلاء، مع أنه كل شيء مرتب له، أعزكم الله، هذه مجاري، هذه المراحيض قريبة والأكل موجود، كل شيء مهيأ، ومع ذلك يتعب الإنسان في ليلة واحدة يقضيها في غير فراشه. أما 3 أيام من منى مع هذه الأمور الميسرة في منى، ومع ذلك يتعب ويبدأ. لذلك ترى أكثر الناس ينفرون يتعجلون لما يحسون به من التعب. وهي كم ليلة قضيت أنت في منى؟ هو يسير شهر، يعني شهر، كم من الليالي باتها في الطريق، ويحتاج للتعريس. ما ندري هل ينصب خيمة أم لا، يحتاج أن يشعل نارا ويطبخ عليها أشياء. لا، لما يا جابر؟ لماذا كل هذا؟ لأجل حديث تسمعه قد عرفته أنت، الحديث بلغك عرفته. لا، هو يريد أن يسمعه من الذي سمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم. شيء عجيب. هذا الشره، هذا الحرص على طلب العلم. يروي البخاري ومسلم عن ابن مسعود رضي الله عنه يقول: ما من سورة في كتاب الله إلا وأنا أعلم أين أنزلت، وما من آية في كتاب الله إلا وأنا أعلم فيما أنزلت. آية يعرف عنها، والله إن هذا لعلم جم. وما من آية في كتاب الله إلا وأنا أعلم فيما أنزلت، ولو أعلم رجلا هو أعلم مني بكتاب الله تبلغه الإبل لركبت إليه. مع أنه ما من آية إلا وله فيها علم، ولكن مع ذلك يقول: لو أعلم أحدا أعلم بكتاب الله مني تبلغه أو تبلغه الإبل لرحلت إليه لركبت إليه. هذا الحرص شيء عجيب، شيء عجيب جدا. هذه الرحلة التي كان يرحلها هؤلاء الناس شيء في غاية الغرابة. الشيء يروي الخطيب البغدادي والمزي والذهبي وغيرهم قصة غريبة جدا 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 عن أحد المحدثين ضعفاء شوية في العصر الأول، اسمه نصر بن حماد الوراق. يقول: كنا على باب شعبة بن الحجاج
الإمام المشهور أحد رجال البخاري ومسلم، يقول هذا نصر بن محمد الوراق: كنا على باب شعبة نتذاكر الحديث، فقلت: حدثني إسرائيل عن أبي إسحاق السبيعي عن عبد الله بن عطاء عن عقبة بن عامر رضي الله عنه أنه قال: كنا نتناوب رعية الإبل على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وذكر حديثا. لأن هذا نصر بن حماد يحدث عند باب الشيخ شعبة في بيته داخل، لكن طبعا البيت صغير، ما يكون من الكلام خارج البيت يسمع داخل البيت، فسمع شعبة ما يذكره ما يحدثه نصر هذا، فخرج إلى نصر بن حماد الوراق وصفعه ودخل. أنتم أحب أن تتصوروا نفسية هذا الذي كان يحدث. هذا الآن طالب يعني كأنه من قدامى طلبة الحج شعبة، يعني وله ميزة على الطلبة الآخرين لأنه جالس يحدثهم، فهو كأنه في مرتبة الشيخ، كان شيخهم، فإذا به يخرج ويصفع ولا يقال له فيما صفعت، ويدخل شعبة ويغلق الباب، فذاك يجلس يبكي. ثم بعد ذلك خرج شعبة، بعد وقت خرج شعبة فوجد نصر بن حماد لا يزال يبكي، فقال: أنت ها هنا ما تزال تبكي؟ فواحد يقال عبد الله بن إدريس قال: إنك يعني وأمام الناس وكذا، على الأقل دخلوا لداخل. ما أمامهم كان شيخهم هذا. فقال شعبة: إنه لا يدري ما يقول، لا يدري هذا، يقول حدثنا إسرائيل، هو لا يدري ما يقول. الآن شوف إسناد الذي ذكره هذا المصفوع هو إسرائيل عن أبي إسحاق السبيعي. إسرائيل هذا حفيد أبي إسحاق السبيعي، حفيده، فكان يحدث عنه. هذا الحديث سمعه شعبة من الجد. قال شعبة: أنا سمعت هذا الحديث من أبي إسحاق السبيعي عن عبد الله بن عطاء عن عقبة بن عامر أن رسول الله قال. فقلت لأبي إسحاق، الآن شعبة يقول: قلت لأبي إسحاق: هل سمع هذا الحديث عبد الله بن عطاء من عقبة بن عامر؟ لابد أن تذكروا الإسناد، هو إسناد صغير هذا فسهل أن تستذكره. الآن عندنا شعبة هو صاحب القصة، هذا ممكن أن لا تذكروه لأنكم لن تستطيعوا نسيانه لأنه هو صاحب القصة. شعبة يقول: حدثني أبو إسحاق السبيعي عن عبد الله بن عطاء عن عقبة بن عامر الصحابي، ثلاث أسماء، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: كنا نصنع كذا وكذا. شعبة يقول: أنا سألت أبا إسحاق هل سمع هذا من هذا؟ أبو إسحاق عن عبد الله بن عطاء عن عقبة بن عامر الصحابي، فقلت لأبي إسحاق: هل سمع عبد الله بن عطاء من أبي إسحاق السبيعي من عقبة بن عامر؟ قال: فغضب أبو إسحاق السبيعي، غضب من سؤال هذا. لماذا غضب؟ لأنه كأني أشكك في هذا الإسناد الذي ترويه أنت، كأنك تعلم أن في هذا الإسناد شيئا لا تحب أن تطلعني عليه. فغضب أبو إسحاق، فقال له شعبة: والله لتصححن لي هذا الحديث، هذا الإسناد، يعني تقول لي سمع أو تقول لي لم يسمع، والله لتصححن لي هذا الإسناد أو لأخرقن كل ما كتبته عنك في الضنا. فغضب أبو إسحاق وقام ودخل بيته. في المجلس رجل من علماء المحدثين يسمى مسعر بن كدام، فقال لي شعبة: أغضبت الرجل. شعبة شوف يصرفق هذا يغضب هذا. قال له: أغضبت الرجل، هذا عبد الله بن عطاء بمكة، هم الآن في الكوفة. يقول له: هذا عبد الله بن عطاء في مكة، اذهب إليه وسأله، بدل أن تسأل هذا هل سمع عبد الله بن عطاء من عقبة بن عامر، عبد الله بن عطاء اذهب إليه وسأله هل سمعت من عقبة بن عامر. قال: فذهبت إلى مكة، من الكوفة الآن. قال: فذهبت إلى مكة في موسم الحج. قال: أنا ما أريد الحج، أريد عبد الله بن عطاء. قال: فلقيته فقلت له: حديث كذا سمعته من عقبة بن عامر؟ فقال:
هذاك؟ قال لا. قال من حدثك به؟ قال حدثني به سعد بن إبراهيم. سعد بن إبراهيم من أهل المدينة. قال شعبة فلقيت مالك بن أنس الإمام مالكا كان حج ذلك العام. قال فسألته عن سعد بن إبراهيم. قال سعد بن إبراهيم هذه السنة لم يحج، راه في المدينة. قال فذهبت إلى المدينة. أنتم الآن أنا أظن أن أكثركم إن لم يكن جميعكم حج أو يعتمر. 480 كيلومتر نقطعها في السيارات المكيفة ولا لا؟ وإذا وصل أحدنا تخيل هو في ذلك الوقت وهو حديث عهد بسفر من الكوفة إلى مكة، ثم ذهب إلى المدينة. قال فأتيت سعد بن إبراهيم فقلت له حديث كذا سمعته من عقبة بن عامر؟ قال لا. قال من حدثك به؟ قال له سعد هذا الحديث خرج من عندكم، من عندكم أي من العراق، هذا الحديث خرج من عندكم، سمعته من زياد بن مخرق. قال شعبة أي شيء هذا الحديث؟ بينما هو كوفي لأنه حدث به أبو إسحاق السبيعي، إذ صار مكيا، إذ صار مدنيا، إذ رجع بصريا. قال فذهبت إلى البصرة. أنا مرة كنت أخذت هذا جوجل مابس وبدأت أعد المسافات بالكيلومترات. قلت الكوفة ومكة أعطتني يمكن ما أذكر 2000 وشيء أو 4000 كيلومتر، أظن 2000 وشيء. ومكة المدينة تقريبا 500، المدينة البصرة 2000 أخرى، وسيرجع إلى الكوفة لبيته. يعني تقريبا في ذلك السفر قطع 5000 كيلومتر لأجل حديث واحد. مستوعبون؟ الآن كم من الأحاديث، شوف انت 40 نووي تطبع في ورقات 40 حديثا. هذا قطع الجزيرة العربية لأجل حديث واحد. فأتى البصرة وذهب إلى زياد بن مخراق قال له حديث كذا سمعته من عقبة بن عامر؟ قال لا. قال من حدثك به؟ قال امتنع من إخباره. قالت لابد. قال ليس من بابتك. قال لابد. قال حدثني به شهر بن حوشب عن أبي ريحانة عن عقبة بن عامر. لأن انظروا كم من البشر سقط في، ولذلك هذا خرج صفعه لا تدري ما تقول. الشاهد ما هو؟ انظروا رحمكم الله إلى هذه الرحلة كيف هي، لأنهم عرفوا ما يطلبون، وكان يقال من عرف ما يطلب هان عليه ما يبذل. لذلك تفهمون كيف كانت هذه الأمة التي كانت في الجاهلية لا قدر لها عند أحد من الأمة، لا قدر لها عند أحد، كيف تنتقل من حالة الجاهلية التي تعبد فيها الحجارة، هو ينحتها هو يصنعها ثم بعد ذلك يعبدها. هذه كيف هذه العقول تقبل هذا الشيء؟ هي لم تكن، هذا الإله لم يكن موجودا، كان في العدم، أنت أوجدته من العدم، صنعته بيدك، ثم بعد أن أوجدته من العدم تطلب منه أن يوجد لك النصر وأن يوجد لك البركة وأن يوجد لك الولد. أنت أوجدته من العدم. هذا في غاية العجب، هذه العقول كيف. وأغرب من هذا أنك قد لا تصنعه من حجارة، تصنعه من تمر مثلا، تصنعه من تمر تعبده ثم تجوع فتأكله. هذا كما وقع لحنيفة، بني حنيفة صنعوا إلها من حيث قال فعبدوه دهرا ثم أصابتهم مجاعة فأكلوا إلهه. وهذه غريبة هذه، وهو أنت تعبده، أعطيني كذا كذا وكليتيه، تطلبه تعبده وتسأله وتدعوه ثم تأكله، استحي. وأنت الآن كنت تعبده، استحي كيف تأكله. فعيرتهم العرب بذلك. قال العرب أكلت حنيفة ربها زمن التقحم والمجاعة، لم يحذروا من ربهم سوء العواقب والتباعة. فهذه الأمة انتقلت من هذه الحالة إلى هذه العالمية الأستاذية البشرية.
ولا أقول في علوم الشريعة، أقول في العلوم كلها. أنا لي محاضرة ليست بعيدة عن فضل المسلمين على ما ترون من الحضارة الغربية. ذكرت فيها أسماء لناس من أهل الرياضيات والطب والصيدلة والفيزياء والكيمياء، وأحيانا كانوا يجمعون بين العلم بالشريعة والعلم بهذه الأمور. كيف هذا؟ بسبب هذا الشغف، لكن مع الأسف فرطنا في الذي كان عندنا، انتقل إلى غيرنا. أنا تعجبت مرة من واحد إنجليزي يبحث في قضية في التاريخ. أنتم لا أدري هل تعلمون أو لا تعلمون أنه وجد في روسيا في أوائل القرن العشرين واحد معروف براسبوتين. راسبوتين هذا كان من جلساء آخر قياصرة روسيا، وقتل. هذا راسبوتين قتل. طبعا الناس مختلفون فيه، هل هو قديس، هل هو فاجر، هل هو أهله مختلفون فيه. المهم قتل، ويعرفون من قتله، أحد أمراء البلاط الروسي، هذا معروف، قتله برصاصة في رأسه. هذا الإنجليزي ماذا فعل؟ يريد أن يبحث عمن أمر بقتله. هو يعلم أن القاتل هو هذا، لكن الجهة التي خلف القاتل. فيبحث، يذهب من بريطانيا إلى روسيا فيبحث في الأرشيف هناك عنده، فتقوده خيوط إلى اسكتلندا، من اسكتلندا تقوده إلى هنا، وهذا الشيء كله وهو يحتاج طائرات وفنادق وتاكسي يا هذا، لماذا أنت تتعب نفسك؟ ماذا نصنع نحن براسبوتين ماذا تستفيد البشرية بهذا؟ يعني ما هو الإضافة التي تستفيدها البشرية إذا قلت للبشرية يا معشر المهتمين بالتاريخ، أتدرون إن الذي أمر ذلك الأمير الروسي بقتل راسبوتين هو كذا، هو ماذا؟ 100 سنة مرت على هذا الشيء، لكنه الحرص على تحقيق العلم فقط. هكذا كنا. زيد سيدي. قال وانطلق بفتاه يوشع بن نون وحمل حوتا في مكتل حتى كان عند الصخرة وضع رؤوسهما وناما. طيب الآن هو يريد العلامة التي سيجد فيها العبد الصالح. حمل الحوت في قفته وانطلق هو وفتاه حتى أتيا مجمع البحرين، ووضع قفتهما عند صخرة هناك ثم ناما. أيوة زين. فانسل الحوت من المكتل. هذه العلامة ربنا قال له حيثما تفقد الحوت، في الموضع الذي يضيع منك الحوت هناك تجد العبد الصالح. هما لما كانا نائمين الحوت انسل من ذلك المكتل ودخل في لأنهم في مجمع البحرين، فدخل الحوت هناك حتى إذا بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. نعم. فاتخذ سبيله في البحر سربا. وكان لموسى وفتاه عجبا. فانطلقا بقية ليلتهما. طيب هما استيقظا. لما استيقظا نسي الفتى أن يخبر موسى بأن الحوت قد ضاع، فمشيا ليلتهما ثم أصابهما الجوع فيريد أن يأكل. قال آتنا غداءنا. زيد سيدي. انطلقا بقية ليلتهما ويومهما فلما أصبح قال موسى لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. وطبعا نصب عظيم، لأنه كم مشوا، ثم بعد ذلك مشوا بقية يومهما ومشوا ليلتهما، ولما أصبحا حينئذ فقط طلب منه موسى أن يحضر له غداءه. فحينئذ زيد سيدي. ولم يجد موسى مسا من النصب حتى جاوز المكان الذي أمر به. فقال له فتاه أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت. حينئذ تذكر أنه ترك الحوت في ذلك المكان. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنساني إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر. عجبا. زيد سيدي.
قال ذلك ما كنا نبغي. قال ذلك ما كنا نبغي، هذا الذي كنا نريد أن يضيع الحوت، لأن الحوت ضياعه هو علامة فارتد على آثارهما قصدا، رجع يقتصان آثار سيرهما ليرجعا إلى المكان الذي كان فيه، فرجعا فوجدا الخضر. زيد سيدي. فارتد على آثارهما قصصا. هنا القصص ليس هو القصص يعني جمع قصة، لا، القصص هو قص السير، قص الخطى. الآن تجد أثر أقدام في الرمل وفي التراب، فتمشي خلف تلك الآثار، أثار تلك الأقدام تتبعها، هذا هو قص الآثار. فارتد على آثارهما قصصا أي قصا آثار خطاهما. نعم. فلما انتهيا إلى الصخرة إذا رجل مسجى بثوب. الصخرة التي ضاع عندها الحوت، انتهي إليها وجدا رجلا على طنفسة، على ثوب، وهو متكئ وقد سجى نفسه، غطى نفسه بثوب. زيد. أو قال تسجى بثوبه. فسلم موسى فقال الخضر وأنى بأرضك السلام. فسلم موسى السلام عليكم، فقالوا للخضر وأنى بأرضك السلام. السلام عليكم، أين هو السلام ها هنا؟ معناه أن تلك الأرض لم يكن أهلها مسلمين، فليس فيها سلام. وهو سيسأله، أنتم سترون أنه سيسأله، لأنه سلم عليه تسليما لا يسلم مثله الناس. السلام عليك، لا يسلم أحد هذا السلام في تلك البقعة، فسيقول له فقال أنا موسى. فقال موسى بني إسرائيل؟ قال نعم. قال هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك قال من أنت؟ قال أنا موسى. قال موسى بني إسرائيل؟ قال نعم. طيب. ما حاجتك؟ ماذا تريد؟ قال هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ هل ترون السؤال طلب كيف هو؟ لم يقل له جئتك لأتبعك لتعلمني مما علمت رشدا، يقول له هل أتبعك، هل تأذن لي في أن أتبعك لتعلمني؟ تلاحظون الفرق بين العبارتين؟ يأتيك يقول لك أريد أن أتبعك، ولا يحتاج، لا يكفي أن تريد أنت، يجب أن أريد أنا أيضا، ولا لا؟ أنا أريد أن تعلمني وأنا لا أريد أن أعلمك. مفهوم؟ يقول له هل أتبعك، هذا التواضع لمن تتعلم منه وهو نبي. نحن لا نشك أن موسى عليه السلام خير من الخضر. الخضر اختلف الناس فيه، يقول أحد العلماء والخلف في الخضر شهير منجلي أمرسل أم لا، وقيل بل ولي. اختلف الناس فيه، من العلماء من يقول كان نبيا، ومنهم من يقول كان وليا، وأيما كان، لو على القول بأنه ولي فموسى خير منه، وعلى القول بأنه نبي فموسى خير منه لأنه من أولي العزم من الرسل. وهذا الذي هو أخير يقول للخير هل أتبعك، هل تأذن لي أن أكون معك، هل تأذن؟ يعني ما معنى هذا الكلام؟ يعني إن لم تأذن لي انصرفت. وهكذا ينبغي أن تكون أيها الطالب عندما تقصد من تسأل، أو من تجي عند العالم مثلا تريد أن تسأله فتقول له ما الحكم في كذا، تقول هل تأذن لي أن أسأل؟ أنت ما تدري ما يكون. واعلموا أيها الناس أن من لم يسلك مسالك التأدب هذا لا يفلح. من يسلك مسالك المجانين في طلب العلم هذا لا يفلح، ولا يظن يقول لا وهذه أنا أظهر أنني حريص على طلب العلم. لا، أنت حريص على الحمق، شو طلب العلم؟ شوف هل تأذنوا لي. أنا أقول لكم مرة كنت في بيتنا وكانت عندنا أشغال، مكتبتي كانت ضاقت علي فعندي أنواع أصحاب الحرف،
عندي السمكري وعندي صاحب الصباغ والكهربائي، وراسي مقلوب مع أولئك، أنتم تعلمون كيف هم. فطرق الباب طارق، فجاءني من يقول لي إنسان يسأل عنك بالباب. خرجت، السلام عليكم. وعليكم السلام. أنا جاء من بلاد خارج المغرب، جئتك من كذا، أريد أن تحدثني كذا. قلت له شوف الله يجزيك بخير، الآن عندي الصباغ الكهربائي وكذا وكذا، هم في البيت، أنا واقفين علي يعني فقال لي أنا جئتك من كذا وكذا. فقلت وهل أنا طلبت منك أن تأتي؟ يعني وش هذا مثل هذا؟ يعني غريب هذا التصرف. أنا يعني إذا جئتني فاحتمون علي أن أجلس إليك، ولو تكون عندي أنا جنازة داخل، أنا جئتك من، أنت لا تفلح. أبسط الأشياء أن تكلمني من بلدك قبل أن تشد الرحلة إلي، لا. السلام عليكم. وعليكم السلام. أسعد الكمال، أنت موجود؟ لا أنا مت. هذا مستويات ابتدائية هذه. هذا النبي عليه السلام، نبي عليه السلام، يقول له هل أتبعك، لا يقول له أنا أتبعك، لا، هل أتبعك. عندما تسأل تحتمل أن يقال لك نعم، وتحتمل أن يقال لك لا، ولا لا. هذا ليس سؤالا صوريا، يعني أنت تنتظر نعم، لا. وقد يكون الرجل عنده أشياء، هل تأذن لي؟ فإن أذن لك عرفت أنه ستنتفع منه، لأنه سيقبل عليك كما أقبلت عليه. أما إذا لم يأذن لك البغي تعذره. وعلى كل حال قد يقول قائل منكم الشيخ وجاءك من بلاد مفروض كنت تدخل لا، الصباغ الشافعي رحمة الله عليه كان يقول، كان يأتي من موضع بعيد إلى حلقة الشيخ، فيأتي ماشيا، فإذا وصل في غاية التعب، فما يكون عنده تلك القوة التي يحتاجها طلب العلم، فكان يقول كيف يطلب العلم من لا حمار له، فاشترى حمارا، فصار يأتي لكن يحتاج موضعا يعقل فيه الحمار، ويحتاج علفا للحمار، وأن يسقي الحمار، فصار مشغولا بالحمار. يقول كيف يطلب العلم من له حمار. يعني هذا حمار فقط وشغل الشافعي، أنا عندي جملة بشر، ومع ذلك الناس لا. تفضل يا سيدي. فالشاهد هو أنه لا بد لإنسان أن يسلك مسالك التأدب مع من يريد أن يأخذ العلم عنه، ومن لم يكن متأدبا مع شيوخه فاعلموا أنه لا يفلح. لا يمكنك أن شوف، هذا الشيخ هو سبب في أن يخرجك عن الآدمية الأمية إلى الآدمية الحقيقية، آدمية المعاني، تصير من جملة العلماء بالعلم الشريف، بالعلم الدال على الله، بالعلم الذي يذكر فيه كلام الله وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم. يعني هذا فضل الله، فضله عليك أعظم من فضل أبيك عليك، وفضل أبيك عليك عظيم، فينبغي أن تسلك معه ما تسلكه مع أبيك الذي ولدك، وأعظم من ذلك. زيد سيدي. قال إنك لن تستطيع معي صبرا يا موسى إني. طيب، هذا الآن الخضر يستوثق، هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا، لأنك سترى أشياء وأنت لن تصبر عليها، وهو كما وقع، والخضر يعلم أن موسى عليه السلام لن يصبر عليها لأنها مخالفة للشرع، ظاهرها مخالف. يعني هؤلاء أكرموك وتفضلوا علينا وحملونا بغير أجرة، فنقدت سفينتهم وحفرت فيها. هذا غلام نفس قتلتها لأي شيء، هؤلاء قوم لئام وصنعوا بنا كذا وكذا وتعمل عندهم بغير أجر. فهو عرف أن موسى بطبيعة رسالته لن يصبر. قال إنك لن تستطيع، وكيف تصبر على ما لم تحط به؟ هذه ليس سؤالا، هي كيف،
المفروض أن يسأل بها عن الكيفية ولا كيف تصنع كذا، يعني آخذ كذا وأفعل كذا، لكن ها هنا يراد بها التعجب. كيف تصبر على يعني هذا ما لا يكون في العادة. زيد سيدي. يا موسى إني على علم من علم الله علمنيه لا تعلمه أنت، وأنت على علم علمكه لا أعلمه. قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. فانطلقا يمشيان على ساحل البحر ليس لهما سفينة. في رواية لست أدري هل ستأتيها هنا أم لا، أن الخضر لما قال لموسى يا موسى، في رواية قال له إنك على علم من علم الله علمكه الله لا أعلمه، وإني على علم علمنيه الله لا أعلمه. وقبل أن يبدأ الكلام معه جاء فرخ، جاء عصفور، وقد كان في السفينة، فحط العصفور على جانب السفينة، ثم طار فنقر في البحر نقرة ثم طار. موسى والخضر ينظران إلى هذا الطائر، إلى ذلك الحسو الذي احتساه من البحر، فقال له يا موسى إنك على علم علمكه الله لا أعلمه، وإني على علم علمنيه الله لا تعلمه، وما نقص علمي وعلمك من علم الله إلا كما نقص هذا الطائر من البحر. طائر نقر وذبحر، هذا الذي نقص علمي وعلمك من علم الله سبحانه. ولذلك يقول ربنا وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. الخطاب لمن؟ وما أوتيتم، الخطاب لمن؟ ها؟ لا، الجن كلام آخر هذا. للبشر من يوم وجد البشر إلى أن لا يبقى بشر. علم هؤلاء كلهم لو جمع وصب في إناء لكان قليلا إذا نسب إلى علم الله سبحانه. فاربع على نفسك، تواضع شوية. لا أنا الذي كذا اكتشفت اكس او كاري بلس بي، اكتشفت هذيك أنت قليل من القليل، لأن البشرية كلها قليل، أنت قليل من ذلك القليل، فاعرف قدرك. وهذه أيضا تدلك على أنه إذا سئلت من أعلم الناس، أو إذا راودتك نفسك، وليس فقط في علم الشريعة، في كل علم، تقول أنا أعلم من على وجهها في هذه القضية، فيأتيك من يخطئك من الصبيان. هذه تقع لطلبة العلم، يجي واحد يقول لك فلان لا يخطئ، شوف ما شاء الله قرأ الختمة كلها في التراويح، ما أخطأ مرة واحدة. ويجي شي مرة في مثل مجلسكم هذا، والناس تعظمه وتحدق إليه بأبصارها، ويريد أن يقرأ الفاتحة فيخطئه في الفاتحة، الناس ينظرون إليه. الكسائي إمام من أئمة القراءات، أحد القراء السبعة، وأحد أئمة أهل الكوفة في النحو، يقول كنت أصلي بالرشيد، هارون الرشيد، لأنه كان من جلسائي، قال كنت أصلي بالرشيد فأخطأت خطأ لا يخطئه الصبيان في الكتاتيب، أردت أن أقول لعلهم يرجعون فقلت لعلهم يرجعين. قال فلما انصرف من صلاته قال هارون الرشيد يا كسائي أي حرف هذا، يعني أي قراءة قرأت. الخليفة لا يستطيع أن يخطئه، مع أن الخلفاء في ذلك الزمن كانوا يشاركون العلماء في بعض العلم، لكن لا يستطيع أن يخطئ. فقال يسأل لعلها تكون قراءة، يا كسائي أي حرف هذا، فقال الكسائي يا أمير المؤمنين قد يعثر الجواد قد يكبو، أما هذه فنعم. لماذا؟ القرآن، ربنا سبحانه كيف يعتني بآية القرآن، خطأه أوقعه في الخطأ أمام من يعظمه تربية له، لا يحب ربنا سبحانه أن يرى هؤلاء
فيهم تكبر وفيهم كذا، وأنا الشيخ الفلاني وأنا القارئ الفلاني وأنا وكذا، لا يكسرك أمام من يعظمك حتى يقولوا ما الفقيه. والله يا إخواني رأي مرة واحد قيل له صلي، هذا حافظ للقرآن، حافظ يعني يقول لكم حافظ الطريقة المغربية يكتبون القرآن في اللوح، عندما تكتبه في اللوح أنت لا يعني لا يطلقك شيخك عندما لا أقول تحفظه وتستظهره، بل عندما تكتب الختمة كلها لا تخطئ في رسم القرآن. أما الحفظ هو تحفظه قد تكون نائما وتستظهره، لكن عندما لا تخطئ في الرسم هذا الذي هو كان يعني من هذا قريب من هذا القبيل، قدموه ليصلي صلاة المغرب، قرأ الفاتحة وبعدها قرأ قل هو الله أحد، أخطأ في قل هو الله أحد، أخطأ في قل هو الله أحد. ثم في الصلاة التي بعدها في الركعة التي بعدها قرأ سبح اسم ربك الأعلى فلم يخطئ فيها. فلما انتهى من الصلاة قال له أحد الطلبة معه قال يا هذا ما لك ولقل هو الله أحد صعيبة هذه، عليك بسبح اسم ربك الأعلى سهل عليك، قل هو الله أحد صعبة عليك، قل هو الله أحد يخطئ فيها أحد؟ أنتم تسمعون من يخطئ في قل هو الله أحد؟ أنت لا تحفظ شيئا من القرآن وتحفظ يعني لا يتصور. لكن ماذا؟ أنا فلان، أنت فلان ستصير مشهورا أنت فلان. من فلان الذي أخطأ في قل هو الله أحد؟ هذه شهرتك. زيد سيدي. انطلقا يمشيان على ساحل البحر ليس لهما سفينة، فمرت بهما سفينة فكلموهم أن يحملوهما، فعرف الخضر فحملوهما بغير نوم. فجاء عصفور فوقع على حرف السفينة فنقر نقرة أو نقرتين في البحر، فقال الخضر يا موسى ما نقص علمي وعلمك من علم الله إلا كنقرة هذا العصفور في البحر. فعمد الخضر إلى لوح من ألواح السفينة فنزعه، فقال موسى قوم حملونا بغير نول، عمدت إلى سفينتهم فخرقتها لتغرق أهلها؟ قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. طيب هذا أنتم ترون أنه يعني نشر فيه ما قال ربنا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. هم كانوا يمشون على ساحل البحر فرآهم أصحاب السفينة فعرفوا العبد الصالح، فقالوا هذا الرجل الصالح ومعه موسى وفتى موسى نحملهم بغير أجرة، فحملوهم إحسانا منهم إليهم. فلما حملوهم عمد الخضر إلى لوح من ألواح السفينة فقلعها. قلعها معناه ما معنى قلعها؟ معناه ستغرق هذه السفينة إن لم يسدوا يغلقوا ذلك الكسر بشيء. ها هنا موسى ما فهم كيف هذا. ربنا يقول هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ هؤلاء أحسنوا إلينا، لم يحملوك أنت فقط، حملوني أنا وصاحبي لأجلك إكراما لك. العبد الصالح تعمد إلى سفينتهم حيث لا يرونك فتكسرها وتقلع خشبها لتغرقها. لقد جئت شيئا إمرا، شيئا قبيحا هذا. لكنك نسيت يا موسى الشرط بينك وبين الخضر، قال لك إنك لن تستطيع معي صبرا. وفعلا فقال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. نسي. زيد سيدي. قال لا تؤاخذني بما نسيت. فكانت الأولى من موسى نسيانا، فانطلقا فإذا غلام. طيب قال لا تؤاخذني بما نسيت، نحن ما زلنا على الشرط لا تؤاخذني بما نسيت، يعني لن أسألك بعد عن شيء. فانطلقا. أيوة. فانطلقا فإذا غلام يلعب مع الغلمان، فأخذ الخضر برأسه من أعلاه فاقتلع رأسه بيده. خطيرة هذه، حتى صفة القتل ما كيف يصبر موسى؟ صبي يلعب مع الغلمان قتلوا هذه القتلة البشعة. زين. فأخذ الخضر برأسه من أعلاه فاقتلع رأسه بيده، فقال موسى أقتلت نفسا زكية بغير نفس؟ قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. أقتلت نفسا زاكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا عظيما جدا. غلام يلعب مع الغلمان جئت فقتلته.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. يقول صلى الله عليه وسلم لو صبر موسى لرأى عجبا لكنه أخذته ذمامة من صاحبه، كأنه استحيا من كثرة سؤاله، من كثرة اعتراضه، فقال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من قد يعذرك الآن من يسمع أنك فارقتني. زيد سيدي. قال ابن عيينة وهذا أوكد. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال الخضر بيده فأقامه. فقال له موسى لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك بشرطك إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد سألتني عن شيء بعدها هذا فراق بيني. وهذه غريبة جدا، أنا أتساءل عن هذه القرية. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها. يعني أحيانا قد يأتيك سائل فيسألك مالا فيدل منظره على أنك إن أعطيته مالا ربما ارتكب به معصية، منظره يوحي بذلك، في ريحة في كذا، تقول الله يسهل لا تعطيه لأنك تخشى، لست فقط تخشى لكن تظن ظنا راجحا أن هذا. لكن إذا جاءك من يسألك أكلا فلا أظن أن أحدا من المسلمين عنده شيء يعطيه في بيته، شيء بارد، شيء من الثلاجة، شيء بقي من الغداء من أمس، ويقول لا أعطي. من يطرق باب دارك يقول لك أنا جائع أريد أن، ما أظن أن واحدا من المسلمين تعطيه ولو كسرة خبز، لا، لأنك تعلم ما تعطيه هذا فعلا سينتفع به. أنا الآن تصوروا أن هذه القرية كلها يسألهم موسى وفتاه والخضر ما أكلا، فلا يجدون في تلك القرية كلها أهل بيت واحد يطعمونهم. ايش هذه القرية؟ هذه يعني لو لم يذكر هذا في القرآن أنا ما أستطيع أن أصدق مثل هذا. قرية كلها هذا عند من يؤمن بالله واليوم الآخر، وعند من لا يؤمن بالله واليوم الآخر لا تجد أحدا تدق عليه بابا إلا ما حكي عن واحدة أنها طرق بابها طارق فقال لها شيء آكله، فقالت ما عندي شيء تأكله، فقال شيء أشربه، فقالت ما عندي شيء تشربه، فقال أي شيء، قالت ما عندي أي شيء، فقال هيا نسأل معا إذا ما عندك أي شيء هيا معي نسأل أنا وأنتي. فتصوروا أنتم قرية اجتمع فيها هؤلاء اللئام كلهم لئام يسألون فضلة طعام فلا يردون، لا يجيبون بشق تمرة، بكسرة خبز يابسة. ثم بعد ذلك يجد الخضر جدارا ما يوشك أن يسقط فيدعمه لئلا يسقط وينصرف من غير أن يسأل أجرا من هؤلاء. أنت تتفضل على هؤلاء، هم لا يعطوننا طعاما نأكله وأنت تتفضل عليهم، تعمل لهم بأجرا. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. وأنتم ترون أن الخضر في الحقيقة لما دعم الجدار هذا فيه أعظم العقوبة لقرية اللئام، لأن قوما هذا شأنهم لم يطعموا من يستطعم. لو سقط الجدار، لو لم يدعمه الخضر، لو لم يقيموا وسقط ووجدوا الكنز تحته لليتيمين، كيف كانوا يصنعون باليتيمين؟ فإقامة الجدار عقوبة لأولئك ألا يصلوا من ذلك الكنز إلى قليل ولا إلى كثير. نعم. قال هذا فراق بيني وبينك. قال النبي صلى الله عليه وسلم
يرحم الله موسى لوددنا لو صبر حتى يقص علينا من أمرهما. طيب، ثم هذه الرواية انتهت، لكن طبعا أنتم تعلمون أنه بعد ذلك فسر له، قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا، أما السفينة فكانت لمساكين في البحر، لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. كل سفينة أي كل سفينة صالحة غصبا، فإذا أنا كسرت سفينتهم فإنها ستمر بذلك الملك ويراها غير صالحة فيتركها لهم، وبعد ذلك هم يغلقون ذلك الكسر وينتفعون بسفينتهم. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا. هذه ينبغي أن يعقلها كل أب له أبناء يخشى عليهم بعده. وكان أبوهما صالحا، ربنا حفظ ذينك الغلامين اليتيمين بسبب صلاح أبيهما، فإذا كنت صالحا حفظ الله ذريتك من بعدك. فإذا تعلم حينئذ أنك عندما تقول لا أنا مضطر إلى أن أخذ قرضا بالربا لأشتري به بيتا لأتركه لبني من بعدي فإذا مت مكثوا في بيتهم، هذا من فتوى إبليس. قرض الربا هذا أنت تريد أن يحفظ الله ذريتك من بعدك، تكون صالحا يحفظها الله، تكون. شوف هذه، أنتم تصدقون ربكم عندما يتكلم؟ ما لكم ساكتون؟ فربنا يقول وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك. تهتم أنت ليش؟ تهتم لهؤلاء الصغار، ربهم أرحم بهم منك وما خلقهم ليضيعهم، رزقهم عند ربهم مضمون، إذا انتهى رزقهم انتهت حياتهم، لا يبقون غير مرزوقين. عليك بصلاح نفسك. كان سعيد المسيب هذا أحد سادات علماء التابعين يقول لابنه لأزيدن من صلاتي لأجلك أي ليحفظك الله من بعدي، لأزيدن من صلاتي أصلي وكذا ليحفظني الله، بهذه النية أنا أصلي من أجلك أنت، لأجل أن يحفظك الله. وكان أبوهما صالحا. قيل لأحدهم وقد كان غنيا وكان يكثر الصدقات، يتصدق هاك لا يرد سائلا، وإذا أعطى لا يعطي على قدر السائل، يأتيه من يرضيه أن يعطيه 10 باوند يعطيه 100. هذا لو أعطيته 10 لدعا لك في قيام الليل، تعطيه 100 يمكن أن يموت أمامك من الفرح. فلا يعطيه على قدره، لا يعطي على قدر السائل، لكن يعطي على قدره هو، فيعطي بكثرة. فلامه بعض الناس، قيل له لو ادخرت من شيء من مالك لأولادك، فقال لهم ادخرت مالي لنفسي عند ربي وادخرت ربي لأولادي. على كل حال هذه مستويات عالية جدا ولا يمكن حمل الناس عليها، ولكن لا بد أن يحمل الناس على أن يكونوا صالحين لأجل أولادهم. لا تخرج من مالك كله، لكن يجعل شيئا من راتبك للصدقات، شيء تقول أنا
مثلا من هذه المحاضرة، إذا كنت ممن يفعل ذلك من قبل فاثبت عليه، وإذا كنت ممن لا يفعل فأنشئ نيتك الآن وقل من الراتب القادم إن شاء الله سأجعل 5%، 10%، 1%، وأمكث عليه إلى أن ألقى الله. كلما أخذت الراتب هذا للمساكين بنية أن يحفظ الله أولادي. نحن في بلاد المسلمين ونرغب إلى ربنا أن يحفظ أبناءنا، فكيف أنتم أحوج إلى هذا. اذكروا هذه: وكان أبوهما صالحا. طيب، لعلنا نكتفي بهذا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله رب العالمين. جزا الله شيخنا الكريم على هذه المحاضرة القيمة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلها في ميزان حسناته، ويجزيه بكل خطوة خطأ بها إلينا حسنة، ويرفعه بها درجة، وأن يرى هذا العمل جبالا من حسنات يوم القيامة، جبالا كأمثال جبال تهامة بيضاء تسره حين يلقى الله عز وجل. هناك سائل يسأل يا شيخنا فيقول: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، بارك الله فيكم. مواقع ومحطات التواصل الاجتماعية هي من أهم المنصات لتعليم الدعوة ونشر الإسلام. السؤال: كيف يمكن للمعلم والعالم وكذلك الداعية أن يحافظ على نفسه من الغرور والسمعة والتعود على المدح والشهرة ومن تحول النية؟ أفيدونا من فضلكم فطالما عانيت منها. هذه تؤرق كل ناصح لنفسه، ولا يشترط أن تكون عالما أو معلما أو طالب علم لتخشى على نفسك. كل من صنع خيرا من المسلمين فمدح على ذلك الخير الذي صنعه، وإذا كان ناصحا لنفسه سيخشى على نفسه. أنا أضرب لكم مثلا: إنسان كثير التصدق، وكلما أنتم تعلمون أن فقراء المسلمين إذا تصدقت عليه، بل لو أعطيته زكاة مالك الواجبة التي ليس فيها منة منك، ليس فيها تفضل عليك لتعد عليه منك، إنما هي مما أوجبه الله عليك كما أوجب عليك الصلاة. أرأيت لو صليت، هل أقول لك أنا جزاك الله خيرا فقد صليت؟ وصليت نفعت نفسك، تصلي إذا قال لك إنسان جزاك الله خيرا صليت، تجد هذا معقولا أم تستغرب دعاءه لك لأنك أتيت بفرض أوجبه الله عليك؟ ومع ذلك أنت لا تستغرب عندما تخرج زكاتك وتعطيها لذلك الفقير، فيقول لك الله يجازيك بالخير وجزاك الله خيرا وفتح الله عليك وأكرمك الله وكثر الله خيرك، كأنك تتفضل عليه ولست بمتفضل. لست بمتفضل، هذا يجب عليك. طيب، الآن أنت أعطيت هذه الأرملة المسكينة، أعطيتها زكاة مالك الواجبة، فدعت لك وشكرتك وترامت على يدك تريد أن تقبلها، طبعا أنت لأن لا يجوز أخذت يدك وفي الزكاة الأخرى أعطيتها فدعت لك، وفي الزكاة الثالثة لم تدعو لك، فمنعت عنها الزكاة وصرفتها إلى غيرها، أو وجدت في نفسك ستقول ما هذه؟ لماذا؟ هذا يقع لكثير، نسأل الله سبحانه أن لا يسلبنا الإخلاص بسبب ما نقترف. هذا الإخلاص أيها الناس لابد أن كل ناصح لنفسه يسأل الله دائما أن يبقي عليه الإخلاص.
قارئ أو خطيب جمعة يقوم فيخطب الجمعة فيؤثر في الناس ويخشعون ويبكون ويستقيمون ويأتونه إذا انصرف من الجمعة: جزاك الله خيرا وبارك الله فيك، ويدعون له. وفي الجمعة الثانية يصنعون به ذلك، والثالثة والرابعة. وفي الجمعة الخامسة إذا نزل من المنبر لا يأتيه ولا يشكره أحد، فيبدأ يسأل: كيف كانت الجمعة؟ لماذا تسأله هو كيف كانت الجمعة؟ صرت تخطب لهم اللي يثنوا عليك. في الأول كانت نيته لأجل أن يرشد الخلق إلى ما فيه رضا الحق، في الأخير صار ليثنى عليه من غير أن يشعر. هذه آفة ليست فقط خاصة بالعلماء، لا العلماء ولا المشتغلون هذه آفة للمسلمين المحسنين، لأن إبليس لا يرضى منهم بالذي يرضي ربهم عنهم، لا يرضى. ثم لنرجع إلى السؤال: بماذا تغتر؟ من الغرور، كيف يحفظ نفسه من الغرور؟ وما الذي ما الذي يصيبك بالغرور؟ لأي سبب أنت ستصاب بالغرور؟ من تظن نفسك بلغت في العلم يعني؟ بخاري ولا؟ يصيبك الغرور لأنك تقارن نفسك بكسير وعوير فترى نفسك خيرا منهم. ما الذي وصلت إليه وما الذي بلغت إليه لتغر؟ وأنت ما زلت تحبو وتدروج. لكن المشكلة فقط أنك بين قوم حتى ذلك لا يحبون ولا يدرجون. في شيء الغرور. ثم هب أنك وصلت، جمع الله فيك في النحو سيبويه، في الحديث البخاري، في الفقه الأئمة الأربعة جمعت فيك، بأي شيء تغتر؟ أليس ذلك فضل الله عليك؟ فتقابل نعمة الله عليك بالبطر، بالفخر، بالغرور، بالتكبر على عباد الله. ما هكذا تشكر النعمة؟ هذا حقيق بأن تسلبه النعمة ليخشى. وما بكم من نعمة فمن الله. كرمك الله وأحسن الله إليك شيخنا. هنا سؤال بالإنجليزية والشيخ يفهم الإنجليزية. Advice. Sheikh, we want an advice to those who want to begin seeking knowledge. Quran. Who wants to begin seeking knowledge? The beginning is from Quran, is with Quran, is by Quran, is in Quran. يا داو. How can a student of knowledge balance between making money and seeking knowledge? ايش غادي نبقاو نهضروا بالانجليزيه ولا؟ كيف اوازن بين طلب العلم والعمل؟ أنت تريد أن تكون ماذا؟ The one who is seeking to gather between money and knowledge. What do you want to be? In the end, what do you want to be? What do you want to be? Chief. To be. Do you want to be a alim? Do you want to be someone who knows a bit about what he has to know in order that his ibadah to be correct? What do you want to be? من عرف ما يريد عرف كيف يقصد إلى ما يريد. لكن أنت لا يمكن أن تقول أنا أريد أن أكون في لندن احنا في لندن ياك أنا أريد أن أذهب مثلا إلى الجغرافية ديال بريطانيا مازال ضعيفة عندي شوية. لا بغيت شي حاجة في الشرق والغرب، أعطيني شي حاجة في الجنوب.
في الجنوب. جنوب برايتون. ديفن. أنا أريد أن أذهب إلى ديفن وأنت تذهب إلى تأخذ طريق مانشستر، لا تصل إلى ديفن. تريد تصل إلى ديفن، تذهب إلى طريق ديفن. تريد أن يعني لابد أن تعين ما تريد. أريد أن أكون من العلماء فتسلك طريقهم. أريد أن أزيل عني الأمية، أنا لا أريد أن أكون عالما لكن أريد أن أعرف كيف أصلي كيف أصوم، تسلك طريق، هذه أيضا طريقها موجودة. أما أن تقول أريد أن أكون عالما، أريد أن أكون تاجرا، أريد أن ألعب الكرة، أريد أن أنام، كمن يريد أن يذهب إلى كارديف وإلى ديفون وإلى مانشستر في لحظة واحدة. قطع راسك. Cut yourself. A part going to Devon, another one to Manchester, another one to Cardiff. Otherwise you cannot. ما الله بس يا شيخنا، جزاك الله خير. طيب هنا سؤال يقول: جزاكم الله على خيرا على هذه المحاضرة القيمة. هل يفهم من قصة موسى عليه السلام مع الخضر أن هناك أحكام شرعية تختص بالبلد الذي يغلب فيه الإسلام وأخرى تختص ببلد يغلب فيه الكفر؟ لا، وأنا لا أدري هذا السائل كيف استنبط هذا من قصة موسى والخضر. يعني أنا الذي لا أفهمه في سؤال السائل هو عندما يقول إذا نفهم من قصة الخضر أنك، كيف فهمت هذا؟ لأنه إذن استنتاج، يعني إذن يعني هناك حركة فكرية، حركة عقلية من المقدمة إلى النتيجة. إذن نفهم. إذن ما فهمتنا. إذن كيف جاءت؟ كيف فهمت هذا من قصة موسى والخضر؟ لأنه قال أن بأرضك السلام. أنا ما عرفت صاحب السؤال كيف استنتج هذا، ولكن بغض النظر عن إذن التي ليست في موقعها ولا يوجد هذه، على الأقل لم تظهر لي. ما عند الإسلام هذا أحكامه هي أنت مسلم وتلزمك أحكام الإسلام حيثما كنت، إلا أن هناك شيء قد تكون من أهل الأعذار فتحتاج رخصة. هذه الرخصة ليست صالحة لأهل بريطانيا، غير صالحة لأهل المغرب. إذا كنت من أهل الأعذار فأنت تستبيح الرخصة، كنت في المغرب أو كنت في بريطانيا أو كنت في القمر، حيثما كنت، لأنك حينئذ أنت يعني معذور للأخذ بتلك الرخصة. إن لم تكن معذورا لأخذ تلك الرخصة فلا يصلح أن تأخذها، سواء كنت ها هنا أو كنت هنالك. نعم، الله أعلم. جزاك الله خيرا شيخنا الحبيب. سؤال يقول: هل كان لأمة من قبل علما كعلم الحديث يشتمل على المتون والإسناد؟ هل كان لأمة من قبل علم كعلم الحديث؟ لا، لا يكون، لا يوجد. هذه من خصائص هذه الأمة. وأنتم تعلمون أن كل الملل كتبها لا تروى بأسانيد. من الطرائف التي وقعت أن كنت مرة في القطار عندنا في المغرب، هذا الكلام كان قبل تقريبا 30 سنة، فركب معي أمريكية، رجل وزوجته، وهما كبيران في السن. فلما استقر بالمجلس وانطلق القطار قالت لي إما المرأة وإما الرجل. أوه ما شاء الله، طبعا ما شاء الله هذه زيادة من عندي. جلبتك جميلة. طبعا هي الغرض ليس هو الجلبة، لكن الغرض هو لا بد من سبب لإنشاء الحديث. جلبتك جميلة. قلت نعم. فالحديث بعضه آخذ ببعض إلى أن جاء الحديث إلى الإنجيل وكذا، فأخذ زوجها إنجيلا كان عنده ومده إلي، يعطيني هدية. This is a present. فقلت له thank you. وقلت ما هذا؟ قال هذه the Bible. قلت what is the Bible؟ فقال لي God's word, Jesus word.
Thank you. فقلت له ومن سمعه من جيزس؟ استغرب السؤال هو، فأردت أن أزيل عنه الاستغراب. قلت له لأن نحن في الإسلام عندما نقول هذا الكلام كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم نعرف من سمعه منه، ونعرف من سمعه من الذي سمعه منه، ونعرف من سمعه من الثالث الذي سمعه من الثاني الذي سمعه من الأول الذي سمعه من الرسول صلى الله عليه وسلم، نعرف هذا كله. وإذا وجدنا واحدا من هذه السلسلة شككنا فيه، قلنا هذا كان سيء الحفظ، أو هذا كان ينام في المجلس، إذا جلس في مجلس الحديث ينام، وأصحابه الذين يدرسون معه عرفوا أنه نوام في مجلس الحديث. إذا عرفنا أن في أي واحد منهم في تلك السلسلة كلها علة من العلل، نزيل السلسلة كلها، نبعد الحديث كله، لا نبعد هذاك فقط، لا نستبعد الحديث كله ونقول هذا ضعيف أي نشك في نسبته إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فقلت هل تستطيع أن، طبعا أنا أسأل سؤالا أعرف جوابه، لكن سئل أعرابي من أذكى الناس قال الفطن المتغافل، سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. فقال لي كلمة كأني أذكر منظره وهو يذكرها لي إلى الساعة. أخذ كتابه هكذا وقال لي we cannot prove this book, all we have to do is like this. وأغلق عينيه وضم الكتاب إلى صدره. سبحان الله العظيم. فتراءى لي في ذلك الوقت قالوا ربنا فارجع البصر، نحن الله سبحانه وتعالى يأمرنا بفتح العينين، انظر هل تجد فيه من اختلاف. احنا ما نغلق. طيب إذا أغلقت عيني سأضم هذا أو أضم هذا أو أضم هذا، أنا مغلق العينين، وكيف أجعل خلاصي على شيء لا أستطيع إثباته؟ كيف أقول؟ وعلى كل حال حينئذ انقطع الكلام عن الجلابة، عن الإنجيل، مع أني أتكلم معهم بهذا الهدوء وهذا الأدب، ولكن فما عند أمتي من الأمم هذا. ولذلك يقول كثير من المستشرقين ليفخر أهل المسلمون بأهل حديث بعلم حديثهم. معروف كلمة المستشرقين هذه عن علم الحديث، إنه علم هذا سبحان الله العظيم. وهذا ما يتحقق به موعود ربنا سبحانه، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. لذلك من يجي يقول لك يتكلم في البخاري، لا البخاري هل يستطيع، هل البخاري معصوم، هل كذا، البخاري كان يصحح الأحاديث بعلم وقته والعلم تطور. هذا لا يفهم ما هو علم الحديث، لأن علم الحديث ليس علما تجريبيا قابلا للتطور مع الزمن، لا هذا علم عقلي. تقول هذا سمع من هذا أم لم يسمع منه؟ لم يسمع منه. طيب هل بعد 100 سنة سيرجع قد سمع منه؟ 100 سنة، 200 سنة، 300 سنة، جيب تشات جي بي تي، يا تشات جي بي تي هل سمع هذا من هذا؟ إذا قال لك شات جي بي تي نعم، قل يا شات جي بي تي أنت كذاب، وشات جي بي تي راه يكذب، وأنا عندي تجربة مع شات جي بي تي في كذبه. على كل حال هذا موضوع واحد آخر. أكرمك الله شيخنا الحبيب. نقف للأذان إن شاء الله تعالى، ثم نستأنف سؤالا أخيرا إن شاء الله تعالى. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. نستأنف إن شاء الله تعالى. هذا سؤال أو سائل يسأل يقول: لماذا تبدلت قرية إلى مدينة عندما فسر الخضر بناء الجدار؟ يعني هو يقصد أن ربنا سبحانه قال أولا: فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها. وفي لما كان الخضر ينبئ موسى بتأويل ما لم يستطع عليه صبرا قال: وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة. القرية هي المدينة، القرية هي المدينة، ولذلك تسمى مكة أم القرى أم المدن.
ولذلك في دعاء دخول المدن، هذا الدعاء المأثور عن النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم رب السماوات السبع، إذا دخلت مدينة أي مدينة فتقول: اللهم رب السماوات السبع وما أضللن، ورب الأراضين السبع وما أقللن، ورب الشياطين وما أضللن، ورب الرياح وما ذرين، فإني أسألك خير هذه القرية وخير أهلها وخير ما فيها، وأعوذ بك من شر هذه القرية وشر أهلها وشر ما فيها. فالقرية هي المدينة، هذا من التنويع في الخطاب، والله أعلم. أنتم تظنون القرية والفيليج والمدينة هي السيتي، هذا عندكم وعندنا أيضا لكن عند العرب لا. نعم. وهذا السائل يسأل يقول: لماذا في الآية الأولى قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا، وفي الثانية قال: ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ هو عندما كان أخوكم يقرأ الحديث سمعتم أن الراوي أحد الرواة قال: وهذه أشد من الأولى. ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا، هو ألم أنا عندما قال ألم في الأولى ألم أقل إنك، الجار المجرور الذي هو متعلق بأقل محذوف. ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا، أنا قلت ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا، يعني لما قلت يحتمل أنك كنت ممن سمع وممن لم يسمع. لكن في الثانية ألم أقل لك، يعني أنت على يقين من أنك سمعتني عندما قلت لك، لأني قلت لك ولم أقل لغيرك. في الأولى ألم أقل إنك، يعني أقول تدخل فيها وقد تخرج منها وقد يدخل مع غيرك. لا، في الثانية ألم أقل لك، لم أقل لغيرك، ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي. ولذلك قال سفيان: هذه أشد من الأولى، والله أعلم. يعني شوف، بهذه الأسئلة قد تقول لي أيضا: لماذا قال في الأولى سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا، وفي الثانية هذا تأويل ما لم تستطع عليه صبرا؟ قال تستطيع وقال تستطيع. إذا قلت لي هذا سأقول لك أنا أيضا القرآن هذا محل علم البلاغة. لماذا ربنا قال كذا ولم يقل كذا؟ شوف، قال ربنا: إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا. المصدقين اسم فاعل، أقرضوا فعل. النظم العربي الفصيح يقتضي التناسب بين المعطوف والمعطوف عليه. إذا أن تعطف اسما على اسم، إذا كان المعطوف عليه اسما يكون المعطوف اسما. إن المصدقين والمقرضين الله قرضا حسنا، أو تعطف فعل على فعل. إن الذين صدقوا وأقرضوا الله قرضا حسنا، يقول إن المصدقين وأقرضوا. هذا كثير القرآن. أو يقول، يعني هذه نكات، هذا محل تباريفه العلماء التي يظهر فيها فضل الله على عباده. يجيك واحد فيخرج لك شيئا عجيب، تقول إن المصدقين اسم يدل على الثبوت، أقرضوا فعل يدل على التجدد. يعني التصديق هذا ثابت لا يقبل التغير، والإقرار يفعله مرة بعد مرة فهو يقتضي تجددا، لأنه لا يكون الإقراض ثابتا، قد تقرض مرة وقد لا تقرض مرة. على كل حال هذه أمور، ولهذا العلم هذا علوم العربية تعطيك شيئا في فهم القرآن، شيء عجيب جدا جدا. والله أعلم سيدي. بارك الله. أحسن الله إليك شيخنا الحبيب. هذه سائلة تسأل تقول: هل تحمل وكان أبوهما صالحا أيضا على الأم؟ بارك الله فيك.
نحن لا نعرف في لغة العرب إطلاق الأب وإرادة الأم. وكان أبوهما صالحا أي أبوهما، هذا لا يعني أن أمهما كانت غير صالحة، ولا يعني أنها كانت صالحة طوي الخبر عن أمهما، لأن ليس الغرض أن هو يعني معرفة، ليس الغرض معرفة والدي ذلك اليتيمين، إنما الغرض التنبيه على العلة التي من أجلها ربنا حافظ الولدين. فهذه تفهم يعني يفهمها الأب وتفهمها الأم، كما أن ربنا سبحانه حفظ الذرية لصلاح الأب كذلك يحفظ الذرية لصلاح الأم، لأن صلاح الآباء يحفظ الله به الأبناء. أحسن الله إليك شيخ الحبيب. هذا سؤال أو سائل يقول ألم تقل سؤالا واحدا؟ الجميع ما شاء الله مستمتعون، وأظنهم سيقولوا كلهم نريد مزيدا، أليس كذلك؟ زدنا صح؟ طيب، لماذا قال في الأولى فأردت أن أعيبها، في الثانية فأردنا أن يبدلهما، وفي الثالثة فأراد ربك؟ قال ربنا سبحانه حكيا كلام الرجل الصالح لما خرق السفينة: وأما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها. فنسب إيقاع العيب في السفينة لنفسه، مع أن ذلك كله كان من أمر ربي، وما فعلته عن أمري، أنا مأمور. قال ربي خرق السفينة خرقتها، قال كذا فعلت. وقال في الثالثة: وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك. لما كان الشيء المذكور مستحسنا نسبه إلى الله، ولما كان الشيء المذكور مستقبحا في تلك اللحظة وإلا فعاقبته حميدة نسبه إلى نفسه. الثانية أنا لم يتجه لي فيها شيء، فالله أعلم لماذا قال فأردنا، مع أن فيها قتل الغلام. لكن بالنسبة للأولى والثالثة فهذا ظاهر جدا فيه تأدب الأنبياء في مخاطبة الرب سبحانه. ولذلك كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في دعائه الذي يذكره في قيام الليل: لبيك وسعديك والخير كله بيديك والشر ليس إليك. هذا من التأدب مع الرب سبحانه. يقول كما قال إبراهيم عليه السلام: الذي خلقني فهو يحيين، والذي خلقني فهو يهدين، وإذا مرضت فهو يشفين، ولم يقل وإذا أمرضني فهو يشفين، مع أن مرضه بقدر الله، ولكن لما كان وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، الذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي. هذا من الأدب الذي ينبغي أن يكون في الكلام، الذي ينبغي أن يكون في كلام المتكلمين عندما يعني يناجون ربهم. نعم، والله أعلم. جزاك الله خيرا شيخنا الحبيب، ورفعك في عليين جميعا، وجمعنا وإياك مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وأسأل الله تعالى بفضله ومنه وكرمه أن نكون جميعا ممن قيل لهم قوموا مغفورا لكم إن شاء الله تعالى. بعد الصلاة لدينا نماذج لقراءة بعض الطلاب ليسمعها الشيخ، ويسر إن شاء الله تعالى بأن يرى أن هناك طلاب يقرؤون القرآن بإتقان وهم يعيشون في هذه البلاد. فإن شاء الله تعالى بعد الصلاة سنستمع إن شاء الله لقراءتين أو ثلاثة قصيرة إن شاء الله تعالى، فكونوا معنا بارك الله فيكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون. وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يعملون السيئات والذين يمكرون السيئات أولئك لهم عذاب شديد والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور.